يسعد لي مساكن يا عسولاتي، كيفكن؟ خليلي قلبكن. هلا بدنا نشتغل هاي الوردة والمسكة الألماس. عادي بنحط مسكة وبنحط عليها ألماس. هلا بدي أورجيكم شلون بدنا نشتغل الوردة بإذن الله. حطوا لي لايك وتعليق حلو ويلا نبلش، بسم الله. هلا بسم الله الرحمن الرحيم رح نشتغل هدول القياسين يا صبايا، بس هالقياسين. هلا هذا قلب الوردة بنحتاج 12 قطعة. منزلت لكم القالب يا صبايا، مشتغلة وردة كرتون، والقالب الثاني بدنا 22 قطعة، 5 ب5 ب6 ب6، 5 قطع بنلف حوالي الوردة، 5 بنلفهم تحت، بعدين 6 ب6، صاروا 22 قطعة يا صبايا. تمام، تابعوا الفيديو ولا تنسوني من اللايك والتعليق الحلو. خلي لي قلبكم، انا ما راح احكي كتير، انتوا انتبهوا على الشغل. وبالاخير بنحط مسكة العروس، اللي بدها مثلا الوردة هيك عادية بدها تساويها مسكة عروس. خلي لي قلبكم وتسلموا لي ولا تنسوني من اللايك. ها.